راح نتكلم عن بافر سيستمز او نحن ننظم والاسيد بيس ديسوردر. بس احنا رايحين نبلش. اول شيء وات از بي اتش اللي هو الاس الهيدروجيني. البي اتش is the logarithmic scale of the concentration of protons او acids in the solution. يعني باختصار يقول ايش كثر في اسيد او اتش بوزيتيف اللي هو بروتونات بالسولوشن نفسه. اذا كان في وايد البي اتش يكون واضح يكون حمض اسيدك. اذا كان في شويه بروتونز يكون بي اتش عالي فيكون بيسك. وهذا السكيل اللي عندنا. والبي اتش يساوي نيجاتيف لوج اتش كونسنتريشن. لوج اللي هو اللوغاريتميك والبي اتش طبيعي او نيوترال اللي هو 7 بالنسبه حق جسمنا يكون around 7.4 يزيد او ينقص. وهذا هو البي اتش الافضل او الامثل حق جسمنا عشان يؤدي وظائفه. What are the factors that affect the pH؟ شنو الاشياء اللي تاثر على البي اتش؟ اول شيء السي او 2 تعرفون ثاني اكسيد الكربون نفسها صح؟ هذا يعتبر اسيد ان كان اسيد خفيف او اسيد ضعيف بس يعتبر اسيد. نسميه volatile acid. شو معنى volatile؟ يعني حمض متضايق. انك تتنفس لما تطلع الهواء شو تطلع؟ ثاني اكسيد الكربون فيطلع بسرعه. حلو؟ ممكن يتفاعل مع الووتر يعطينا كربونيك اسيد هم هذا اسيد ثاني ضعيف. شيء ثاني الفود سورس اوف volatile acid. الميتابوليزم اوف فود الميتابوليزم اوف فود راح يعطينا نوع من الاسيديتي يكون اكثر بالبروتينات. علشان كذا اذا ياكلون بروتينات وايد تزيد الاسيديتي. والفيجيتيريان ما يصير عنده الاسيديتي وايد. سمعت الفيجيتيريان صح؟ بس لازم تسد وتقارن. شيء ثاني الميتابوليزم اوف سورس من volatile acid هذا الميتابوليزم الطبيعي للجسم يصير. مثال على ذلك لما تلعبون كره وايد عندك شيء عضلي يكون هم من زادة الاسيديتي عندك. وشيء الاخير amount of urine secreted. اليورين طبعا وسائل الخروج الجسم نيوت الكرامه تكون بشكل اساسي عشان تحافظ على مستويات جسمنا. فالاسيديتي لازم نحافظ عليها انه اذا زاد عندنا تطلع اذا قل نحافظ. فمن هنا تعرفون ان جسمنا تقريبا كل يوم او بكل وقت قاعد يضيف على نفس الاسيد. فاكبر مشكله عندنا الاسيد تقريبا حنطلع باليوم 7 من الايكوفالنت اوف اسيد. فلازم يكون عندنا وسائل عشان نحارب على الاسيديتي ونحاول ما نخليها وايد عشان تسوي فينا حمض قاعديه او بيسك. حلو؟ How can our body regulate its pH؟ الحين شلون نضبط pH؟ طبعا اكثر شيء يصير عندنا الاسيديتي فنحاول نقاوم الاسيديتي اكثر شيء. بس ان احنا نخاف ان نقاوم زياده عن اللزوم ويصير بيسك. اول شيء بافرنج سيستم. بافرنج سيستم بحال ننظم عندنا بالجسم. اول واحد واهم واحد البايكربونات بافر سيستم هو المين اكسترا سيلر بافر سيستم. الثاني الفوسفيت بافر سيستم والبروتين بافر سيستم اللي موجودين انترا سيلر مين انترا سيلر. واللنجز شلون اللنجز؟ عندنا اهم واحد البايكربونات في جسمنا كلنا اكثر واحد فيه تركيز. ولنا يتكون عبر تو اورجنز لنج وكدنيز. فاذا صار عندك مشكله باللنج الكدني توقع انه على طول يصير عندك مشكله بالاسيديتي او اسيد بيس ديسوردر. حلو؟ فاللنج كنترول سي او 2 تطلع سي او 2 او تحافظ على فتاثر. والكدنيز اكسكريت بيس اكسكريس اسيد او ريتين بيس او ممكن هم يسوي بيس جديد. حلو؟ فهذه المعادلات عندنا. المعادلات الاساسيه مكتوبه فوق اذا ما كان واضح هني راح تشوفون موجوده بالسلايد ان شاء الله. السي او 2 زائد اتش2 مع كربونيك يعطينا كربونيك اسيد. صوب ثاني بايكربونات والهيدروجين اللي هو الاسيد القوي يعطينا كربونيك اسيد. اذا ضاف عندنا اسيد صار عندنا اكثر بروتونز. بروتون هو الاتش بوزيتيف. شو نسوي؟ نخليه يتفاعل مع البايكربونات. البايكربونات سبيس نحاول الحل كربونيك اسيد. كربونيك اسيد هو اسيد بس اسيد ضعيف. نقطه مهمه البفر سيستم ما يشيل الاسيد ولا يشيل البيس. يحول السترونج اسيد حق ويك اسيد ويحول السترونج بيس حق ويك بيس. عقبها هالويك بيس او الويك اسيد يصير يطلع مثلا باللانج اكسكريشن او باليورين اكسكريشن. شيء ثاني اذا ضفنا بيس البيس يتفاعل مع كربونيك اسيد يعطينا بايكربونات ووتر شيء طبيعي نيوترال. البايكربونات ويك بيس ونقدر نضمه عبر كدنيز. حلو؟ سايد الاكبر اللي هو راح نتكلم عن شنو الاشياء الثانيه غير البايكربونات سيستم اللي هو اهم واحد. عندنا بروتين بافر سيستم. البروتين عنده تو بارتس مثل ما نعرف ان بارت الكاربوكسيل وبارت الامينو جروب. حلو؟ اذا ضفنا اسيد اتش بوزيتيف ينضاف على الكاربوكسيل بارت اوف ذا بروتين والبيس ينضاف على الامينو جروب اوف ذا بروتين عشان يسوي نيوتراليزيشن. وطبعا الفيزيولوجيكال جروبس يكون لما بيزال جروب ريزيديوز بريزنت ان ذس سيت يكون سي او او نيجاتيف والان اتش 3 بوزيتيف. هذا هو اللي يتفاعل. واهم
بروتين بفر سيستم جسمنا هو الهيموجلوبين. ليش؟ الهيموجلوبين موجود دبل كمية أي بروتين ثاني، وفي 3 دبلات الهستidine، والهستidine أهم ما يناسب حق البفر سيستم. سؤال: البفر سيستم بروحه ممكن ينقل بي اتش؟ يعني مثلا ما عندنا غير بفر سيستم، يعني مثلا تغذية شلنا اللنج والكدنيز ما صار اكسبريشن ولا اكسليشن، هل نقدر نظم السنة؟ هنا عندكم اتكلم عن اكزامبل مقارنة بين شيئين على نفس الموديل، اتكلم فيه بالاول. عفوا. الحين راح نتكلم عن بفرنج سيستم. هل البفر سيستم جسمنا بروحه يقدر يحافظ على الاسيديتي مال جسمنا ولا لا؟ في شيء راح نتكلم اول شيء عن شيء اسمه كلوز سيستم واوبن سيستم. راح اشرح كل واحده بروح. الكلوز سيستم يعني مثل انت سكرت خشمك وحلجك فما تقدر تتنفس، حلو، او ما تقدر تطلع هواء. الاوبن سيستم تقدر تطلع هواء. شو الفرق؟ الحين راح نعرف. اول شيء خلينا بفرنج اوف نون فولاتايل اسيد باي بايكربونات CO2 بالكلوز سيستم. شنو اللي يبنى الموديل؟ الموديل يبنى 1 لتر، حلو، اوف 24 ملي مول NaO اللي هو صوديوم بايكربونات مع 5.6% CO2 ميمكس اكسترا سيلولر فلويد. شنو اكسترا سيلولر فلويد قصده؟ بلود. حلوين البلود. والبارامتريك بريشر هو هذا ثابت 760 ضرب مليمتر ميركوري. انزين نبي نطلع البارشل بريشر اوف CO2. البارشل بريشر يساوي البارومتريك ضرب برسنتج، يعني ايش كثر موجود او فراكشن نسميها. حلو 0.056 هذا الفراكشن. حلوين 760 ماينس 47. شنو 47 هذا؟ هذا الووتر فيبر بريشر. هذا طبعا الارقام ثابته بجسمنا، نبي السي او 2 النقي فنشيل الووتر فيبر، فهذا اللي هو الفراكشن، وهذا البارومتريك بريشر شلنا من الووتر اعطانا 40 ملم ميركوري، هذا البي سي او 2. والرقم اللي تحت 0.0301 هذا الالفا ثابت، نضربه بال 40 يعطينا 1.21 عشان نحطه هني بهالمكان. حلو حلو. هني حق البايكربونات البي اتش عفوا البي اتش ايكوالز 6.1 ثابت، المعادله ثابته، زائد لوج بايكربونات على الفا بي سي او 2 بارشل بريشر في سي او 2. حلو. البايكربونات كم قلنا؟ 24 اي 24، والبي سي او 2 1.2 24 على 1.2 كم عطانا؟ 20. طلع اللوج مال 20 1.3 زائد 6.1 يعطينا 7.4 اللي هو البودي بي اتش طبيعي. طلع لنا البي اتش طبيعي جسمنا. فهالموديل حاله حال جسمنا او دمنا، نبي نطبق عليه. شلون؟ ني اول شيء على مثال الكلوز سيستم تكلمنا عنه. شنو يعني كلوز سيستم؟ يعني ما يطلع هواء. حلو. يعني مثلا هذا هو هني مسكر ما يطلع منه ولا شيء، هاي مقطاط فما يطلع منه اول شيء. شنو ضفنا عليه؟ 10 ملي مول اوف هيدروكلوريك اسيد اللي هو اسيد قوي عن 1 لتر. شنو صار؟ اللي صار ال 10 ملي مول تفاعل مع 10 من صوديوم بايكربونات اعطانا 10 كربونيك اسيد و10 NaCl. حلو. فالسترونج اسيد صار ويك اسيد، هذا سترونج ويك. ما قلنا هذا الشيء الاساسي يسوي البفر سيستم، ترانسفير سترونج اسيد تو ويك اسيد. والNaCl سولت ما علينا منه، صوديوم كلورايد. حلو حلو. ايش صار بهالمعادله؟ البايكربونات قل كم؟ 10، ف 24 ناقص 10 يساوي 14. حلو. الكربونيك اسيد زاد 10 are reduced and not excreted، ما يقدر يطلع برا. ايش راح يفيدنا؟
10 زائد 1.2 صار كم؟ 11.2. هذا الجديد. والبايكربونات كم صار الجديد؟ 14. القدم كم كانوا؟ كان الاولد ون كانت 24 على 1.2. النيو هذه 14 على 1.12. 14 على 11.2 اعطانا 1.25. لوج ال 1.25 0.097. نزيدها بالمعادلة على pH تصير كم؟ 6.197. هذا اسيدك. شلون صار اسيدك؟ مع انه في بفر سيستم بس للحين صار اسيدك. شو فايدة حاطين بفر سيستم حالتنا حاله؟ هذا كلوز سيستم، كلوزد ما يقدر يطلع. هي حق الاوبن سيستم. اوبن سيستم شنو فايدته؟ نفس الشيء، نفس كل شيء نفس الشيء. حلو. زدنا 10 ملي مول على 1 لتر. 10 HCl صارت مع 10 صوديوم بايكربونات صارت 10 كربونيك اسيد مع 10 NaCl. سترونج اسيد صار ويك اسيد. حلو. حلو. شنو مميز هني؟ البايكربونات قل 10 صار 14 ملي مول، كان 24 صار 14. الكربونيك اسيد زاد 10 بس نيو CO2 evaporates مثلا باللنجز صح اكسليشن. فالبايكربونات قل، الكربونيك اسيد ما زاد. الاولد كم كان؟ الاولد كان مثلا 24 على 1.2. الجديد كم؟ 14 على 1.2. بالكلوز سيستم اللي فوق نقص واللي تحت زاد. الحين بس اللي فوق نقص اللي تحت ما زاد. شنو يعطينا؟ 11.16. اللوج مالها يصير 1.07. 6.1 زاد 1.07 equals 7.17. هاي بالنسبة حق جسمنا اسيدك بس less acidic. كانت كم كان اللي قبل؟ كانت البي اتش مالت اللي قبل 6.197. فمن 6.197 ل 7.17 يعني تقريبا فرق واحد. كل هذا ليش؟ لأنه كان معنا open system. open system حطيت شي مثال. هذا open system فممكن evaporates. أتمنى تكون واضحة البفرنج سيستم. يعطيكم العافية. acids وبيز disorders لو الأمراض اللي تتعلق بالحمض الوقائي بجسمنا نقدر نتكلم عنهم على تصنيفين. التصنيف الأول بالنسبة للجلوكوز. السبب هل كان ميتابوليك متعلق أكثر إلى البايكربونات فالتغيير الأساسي يكون بالبايكربونات أو بالنون فولاتايل أسيد اللي هو يسمى عمليات الهضم. نون فولاتايل يعني غير متطابق. والثاني الريسبيراتوري مثل اسمه اللي هو اندرانس يتعلق بالCO2. إذا صار فرق بالCO2 يزال أو نقص يعتبر ريسبيراتوري. بالنسبة للتصنيف الثاني اللي هو أسيدوسيس والكالوسيس. أسيدوسيس يعني حمضية، الكالوسيس يعني قاعدية. أول كنا عن سبب الحين تكلمنا عن سبب ايش صار فيه؟ زاد الحمض، قل الحمض وغير ذلك. أول واحد الأسيدوسيس خربنا الأسيدتي بجسمنا صار الأسيد أقل من 7.35 جسمنا pH. يعني زاد CO2 from hypoventilation واحد مختلف مو قاعد يتنفس فراح يزيد CO2. والثاني increased concentration of non-volatile acids. إذا كان عندها kidney disorder فالnon volatile acid راح يبقى مع excretion أو decreased retention أو decreased excretion of bicarbonate. فأنت يعني قاعد تخلي عندك وايد أسيد أو إنك قاعد تطلع وايد بيس. بالنسبة للألكالوسيس يكون فوق 7.45 pH جسمنا. أسباب ثلاثة عقليا. السبب الأول إنه retain base أو increase concentration of the base من شنو؟ من الكدنيز. شيء ثاني decrease concentration of CO2 اللي هو hyperventilation عشان كذا واحد يتوتر وايد يتنفس وايد لما يصير عنده الكالوسيس. والشيء الثالث decrease concentration of non-volatile acid. نتكلم عن واحد. الريسبيراتوري اسيدوسيس. الريسبيراتوري التغيير الاساسي صار
السي او 2. اسيدوسز يعني البي اتش اقل من 7.35. حطوا في مخك تو مال سي او 2. البايكربونات اساسا راح ردة فعل على طول تاخذ الاسيد كربون دايوكسيد مع الووتر تعطينا كربونيك اسيد. كربونيك اسيد is a weak acid dissociate rapidly into bicarbonate وهيدروجين ion. hydrogen ion and bicarbonate will be regulated by the kidneys. فلان صارت لنا مشكله ريسبيراتوري فregulated by the kidneys. شلون نعرف اذا صار صح ولا لا؟ عندنا حق every change CO2 1 ملي مول راح يزيد البايكربونات 0.1 فريشيو يكون 10 to 1 ريشيو بين تغيير السي او 2 مع تغيير البايكربونات راح يزيدون مع بعض لان زاد السي او 2 قبل. وبالنسبه حق السي او 2 اذا وصل 10 راح يقل بي اتش باي 0.08. حلو؟ هذا طبعا اكيد انكمبنسيتد. والشيء الثاني اللي هو ان الكدنيز تفاعل مع سكند بافر سيستم عشان ترجع الاوبتيمال بي اتش. شلون الكدنيز تسوي؟ اولا الكدنيز ريتين بايكربونات يعتبر بيس. حلو؟ فاذا ريتيند وممكن كان بروديوس بايكربونات فيزيد الكونسنتريشن اوف ذا بيس. for every change by 1 millimole البايكربونات راح يتغير 0.35. فهني هذا الكرونيك ريسبيراتوري اسيدوسيس. فالكرونيك والاكيوت يكون الكومبنسيشن غير، لان الاكيوت يكون تو صار بسرعه يحاول قد ما قدر، اما الكرونيك كل شوي تعود. فالكدنيز ممكن تاخذ فيو دايز تو فول كومبنسيت بروبلم. فكل واحد يكون عنده ايام معينه هو لاحق في ريسبيراتوري اسيدوس. فلازم تفرقون بين الاكيوت والكرونيك عبر التغيير اللي صار. حلو؟ الشيء الثاني الريسبيراتوري الكالوسيس. الريسبيراتوري يتعلق بالرئه، مثلا هايبر فنتيشن نفس وايد ستريس او غير ذلك. الكالوسيس يعني البي اتش صارت فوق 7.45. الاسيد كومباوند ان اور بادي از لو. يصير العكس، يصير البايكربونات يتفاعل مع الهيدروجين ايون او البروتون يعطينا كربونيك اسيد اللي يرد عليه CO2 ووتر. فالتفاعل يمشي من اليمين لليسار، يمشي عكس عشان عندنا CO2 يرد يرفعه. المشكله شنو صارت؟ المشكله صارت ان اقل CO2 فهني البايكربونات راح يقل عشان يسوون مع بعض. يعني اذا كان كذي راح يقل عشان يسوون مع بعض. وبالنسبه حق الكومبنسيشن عندنا اذا قل CO2 1 مول راح يقل البايكربونات باي 0.2. فالنسبه هنا راح تكون 1 to 10 to 2. وريدكشن البارشل بريشر اوف CO2 اذا وصل حق 10 راح يكون 0.08. فهذا بالاكيد. وبالنسبه للكرونيك الكالوسيس كان ريدكشن البارشل بريشر اوف CO2 باي 1 راح يصير ريدكشن بالبايكربونات باي 0.5. النسبه تكون 10 to 5. فلازم تفهمون بين الكومبنسيشن بالاكيد والكرونيك. الشيء الثالث ميتابوليك اسيدوسيس. ميتابوليك اسيدوسيس يكون دايركت لوس اوف بايكربونات. تقريبا اي ديفكت بالكدنيز ميتابوليك اسيدوسيس على طول. من هذا السبب تصير كدني فيلر. فعشان كذي الناس اللي عندهم مشاكل بالكدنيز تصير عندهم مشاكل بالاسيديتي الجسم. ممكن يصير عنده لوس تفاعل مع نون الاسيد عطانا هذا الشيء. فشلون نقدر نعوض؟ اول شيء لازم نرد البايكربونات. السي او 2 يتفاعل مع الووتر. السي او 2 تنقى منه الكدنيز. لان الووتر يعطينا كربونيك اسيد. كربونيك اسيد يتحول حق بايكربونات وهيدروجين ايون. فكان عندنا اقل بايكربونات وايد سي او 2. فالسي او 2 يقل شويه علشان يرد از يوجوال. فالريسبيراتوري راح يدبر الموضوع او انه يحل المشكله يصير الكومبنسيشن بسرعه اسرع من الكدنيز. انك تتعدل تنفسك بسرعه 5 دقائق ممكن تكون قاعد تنفس عادي تنفس بسرعه، اما الكدنيز تحتاج ايام او ساعات عشان تعدل. وبالنسبه للآخر عندنا معادله عشان نحسبها اللي هي البارشل بريشر ايكوالز 1.5 ضرب البايكربونات كونسنتريشن زائد 8. اذا كانت اكثر منها اقل منها بشوي هذا كومبنسيتد. اذا كان غلط ممكن يكون عندك انكومبنسيتد او ممكن يكون مستقر. زين لازم يكون ميتابوليك اسيدوسيس لان خسرنا بايكربونات. اذا قلنا على نون الاسيد شلون نعرف الفرق؟ في اسمه بلازما انيونجا. بالنسبه لجسمنا لازم يكون الكاتيونز يسوون الانيونز جسمنا. فهذا نورمال ستيت. بس احنا ما نحسب في شيء، نحسب مثلا الصوديوم والبوتاسيوم از كاتيون والكلورايد والبايكربونات از انيون. حلو؟ فاذا كان البلازما انيونجا طبيعي
نعرف ان المشكله دايركت لوس اوف بايكربونات. اما اذا كان هاي فاليو برايس لايننج اب صار فرق وايد، راح نعرف ان الاديشن اوف زاد عندنا النون فولتايل اسيد. ليش فرضنا لايننج اب؟ لان اللايننج اب باختصار يقول لك شنو الانيونات اللي احنا ما حسبناها، فاذا زادت وايد نعرف ان في وايد اسيدتي برا احنا ما حسبناها، مو حاطين كل شيء بس حاطين اهم اشياء بس. وهذه اهم الاصلاح حق اللايننج اب ونون لايننج اب اسيدوسيس، تقدرون تقولونها مع بعض. وفي نمونيك حقهم حق اللايننج اب نقدر نقول مود بايل، تاخذ اول حرف من كل واحده تصير عندك كلمه مود بايل، والثانيه هارد ابس تاخذ اول حرف من كل كلمه عشان تتذكرونها. راح نتكلم اخر شيء ان شاء الله عن ميتابوليك الكالوز. ميتابوليك يعني تعرف بالانجليزي، الكالوزز يعني قاعديه. اكثر مثال واكثر مرض من اسيد سبيس ديس اوردرز هو ميتابوليك الكالوزز. من شنو؟ من الفوميتنج اللي هو التقيؤ كمان. لما نفومت نطلع الاسيدتي الجسم اللي بالستمك، طلعتها اول مره جسمك يقول يلا انا ادبرها لك، ثاني مره يقول لك شيل يقول لك ما اقدر ادبرها خلاص لان انا قاعد اسوي وانا ضبطك. حلو. دايركت انكريس اوف بايكربونات شيء طبيعي وبديهي. اندايركت شلون اندايركت انكريس؟ قلل الاسيد نون فولتايل اسيد فزاد البيس. خلصنا. شلون يصير الكومبنسيشن؟ البايكربونات نحاول نقلله فنطلع كربون دايوكسيد، كربون دايوكسيد يطلع بالريسبيراتوري، فدائما اول شيء يضبط الريسبيراتوري. فالبايكربونات راتب اجين تشينج كومبنسيشن. شلون تحسب كومبنسيشن؟ اول شيء تشوف التشينج بالبايكربونات شنو طبيعي وشنو اللي صار عند كونسنتريشن بايكربونات. هل تشينج دخل معادله مال الاكسبكتد بارشل بريشر اوف سي او 2 0.7 ضرب تشينج البايكربونات زاد 40. اذا كانت الاكسبكتد نفس الكالكوليتد فاليو من بارشل بريشر اوف سي او 2 هني الكومبنسيشن ما تمشي عليه. اذا لا يكون عندك مشكله يمكن ميكس ديس اوردر. شنو ميكس ديس اوردر؟ الحين راح نعرف شنو ميكس ديس اوردر. ميكس ديس اوردر يكون عندك اكثر من مرض مع بعض. شلون؟ عندك مرض حمضي ومرض قاعدي طقوا ببعض، جسمك من ناحيه البي اتش نيوترال 7.4 ممتاز، بس انت مو ممتاز. شلون؟ كان عندك ريسبيراتوري اسيدوسيس ميتابوليك الكالوسيس، كل واحد طق الثاني، هذا طق من فوق هذا طق من تحت، جسمك طبيعي بس جسمك بالاصل مريض. شلون نعرفها؟ نعرفها لما نروح حق التغيرات اللي تصير. ممكن يكون بعد مو بس ممكن يكون ميتابوليك اسيدوسيس ميتابوليك وريسبيراتوري اسيدوسيس، فاثنيناتهم يصيرون فيصير الاسيد حيل على الجسم يطلع حيل. بس نقطه مهمه، ما يصير ريسبيراتوري اسيدوسيس الكالوسيس نفس الوقت، يصير ميتابوليك اسيدوسيس الكالوسيس بس ريسبيراتوري يا عالي يا لازم، لان عندك رئه واحده اللي تطلع مره ثانيه. وتوريكا اخر شيء ان شاء الله اتكلم عنه اليوم اللي هو شلون هاو تو دايجنوز اسيد بيس. اول شيء تحسب الاكتيفال بي اتش. طبيعي الحمد لله، بس تذكر اذا كان طبيعي يمكن يكون ميكس ديس اوردر. اذا كان اقل اسيدوسيس عقب ذلك تشوف اذا كان بايكربونات اقل من 24 تعرف انه ميتابوليك، لان البايكربونات حيل نازل. اذا كان بارشل بريشر في سي او 2 اكثر من 40 يصير ريسبيراتوري، لان كنا الميتابوليك تعرف بالبايكربونات والريسبيراتوري تعرف بالسي او 2. فالميتابوليك اسيدوسيس يصير ريسبيراتوري كومبنسيشن هو سريع على طول، وهذا فالريسبيراتوري كومبنسيشن راح يطيح البارشل بريشر تحت 40. اما الريسبيراتوري اسيدوسيس راح يصير كومبنسيشن رينال، عرفت من صوب ثاني، فكل واحد من جهه. الرينال كومبنسيشن راح يخلي البايكربونات اكثر من 24. فاذا كان شيء نازل ينزل وياه، اذا كان شيء عالي يصعد وياه عشان نحاول نعدل. شيء ثاني الالكالوسيس بي اتش عالي، يعني كونسنتريشن اوف البروتونز نازل. اول شيء تشوف اذا كان البايكربونات اكثر من 24 على طول تقول ميتابوليك الكالوسيس. ريسبيراتوري كومبنسيشن، فالريسبيراتوري راح يحافظ على السي او 2، السي او 2 راح يزيد على 40 ملي شو اسمه. والالكالوسيس اذا كان البارشل بريشر في سي او 2 اقل من 40 نعرف ان الريسبيراتوري كالوسيس الاسيد وايد نازل، ورينا راح يصير كومبنسيشن، والبايكربونات راح يصير اقل من 24. نقطه مهمه او معلومه مهمه تستفاد منها اللي هي دي ام. اذا كان البي اتش نازل والاشياء والمعادلات والارقام ثانيه نازله ميتابوليك. مثال هني البي اتش نزل، حلو؟ اذا نزل ويا البايكربونات ميتابوليك، والعكس دايركت ميتابوليك. اذا البي اتش زاد، اذا زاد معاه البايكربونات والكومبنسيشن زاد السي او 2 على طول نقول هذا ميتابوليك. وكذا احنا نكون خلصنا من نوتة الميتابوليك والاسبيس اوردر والبافر سيستمز. وهذه الريفرنسز اللي راح انا اخذت منهم يمكن تكون مو واضحه لي، بس ان شاء الله موجود عندكم بالسلايدات.
هذا كان من عندي، والصلاة والسلام على نبينا محمد، والسلام عليكم.